الملعب من لاعب المتفرج من النجم الساحلي. هو امامكم الصورة، ان شاء الله الامور تعدى على احسن ما يرام ونكملوا هذه الفترة الثانية بعد هدف النجم النادي الصفاقسي 2-0 في 51 دقيقة، بينما اكيد امور اصبحت صعبة في الحقيقة في ملعب الاولمبي بسوسه مع بعد تسجيل الهدف الثاني في هذه الفترة الثانية. أمور أصبحت صعبة بعد تسجيل الهدف الثاني. هو أكيد يحاول الأمن أكيد إخراج المحب النجم الساحلي بعد الهدف الثاني. إن شاء الله الأمور أكيد.